بسم الله الرحمن الرحيم. هكمل معاكم بقى ايه الجزء الثاني لان هم مرتبطين ببعض. انا كتبت الجزء الاولاني اللي هو مقدار الخميرة في الصيف او الشتاء. هكمل معاكم الجزء الثاني اللي هو طريقة حفظ العجينة وارتباطها بكمية الخميرة. بالنسبة لناس كتير برضو ربات بيوت او واحد بيبعت لي ان انا عاوز مقدار، اعمل بيتزا واحدة. فبيبقى صعب شوية ان انا ايه يعني اقعد اقسم لك على 10 عشان اقول لك كام جرام وكام. طيب ما تجيب مثلا نص كيلو دقيق وحط نص المقادير اللي انا كاتبها، يعني بدل ما تحط 30 جرام حط 15 جرام ملح، حط 15 جرام زيت، حط 1 أو 2 جرام برضو خميرة طالما انت عاوزها في نفس اليوم بعد 3 4 ساعات. ماشي. وكور الكورة انا بعملها 250 جرام، بتعمل لي بيتزا 30 سنتي اللي هي البيتزا الكلاسيك الايطالي مع حرف متوسط. ماشي. فانت بتعمل كور اعمل 250. الكيلو دقيق بيعمل لي 6 كور 250، يبقى النص كيلو دقيق هيعمل لي 3 كور. أه. بسيبهم يخمروا. الثلاث كور بسيبهم يخمروا كويس. وبعد كده اللي انا هستعملها خلاص بستعملها الاتنين التانيين اللي انا مش هستعملهم، بدل ما كل مرة اقعد اعجن واعمل والكلام ده والبتاع. لا، طب ما انا اروح الففها ببلاستيك او حاططها في كيس بلاستيك وقافله كويس واروح حاططها في الفريزر. يبقى انا كده عندي الكرة خمرانة بتاعتي، وقت ما احب اعمل بيتزا بقى بدل ما اعجن واقعد اوزن واستنى لما تخمر 4 5 ساعات، لا دي خمرت عندي وجاهزة في الفريزر. يبقى انا بطلعها من الفريزر. لو انا عاوز اعمل مثلا بكره او قبلها بساعتين او بطلعها، واخد بالك، بطلعها من الكيس وهي لسه مجمده واحطها في طبق او في حاجه واغطيها كويس برضو. وهتبقى جاهزه اول ما تفك التلج بتاعها وتفك البروده بتاعتها وتاخد درجه حراره الجو. يبقى ايه كده جاهزه ان انا افردها واعملها. دي طريقه سهله جدا بالنسبه للناس اللي هي في البيوت. لو انا هعمل واحدة النهاردة وهعمل واحدة بعد يومين ثلاثة، ممكن احط اللي هي التانية ديت في التلاجة واغطيها كويس هتقعد معايا يومين ثلاثة. دي بالنسبة للي هو في البيت. بالنسبة برضو للناس اللي سألتني لازم احطها في التلاجة، لا مش لازم تحطها في التلاجة. هو في حاجة اسمها اللي هي النضوج او نضج العجينه، زي ما احنا بنقول مثلا ايه، اما نحط اللحمه في التلاجة يومين ثلاثه ومتغطيه كويس بتكون طريه افضل ما تكون لسه مدبوحه. لان احنا جربتها في عيد الضحيه وبتاع، اما بنقعد نسوي اللحمه عشان نتعشى يومها سوا بتاخد وقت طويل جدا وبتبقى مشدوده، لان اعصاب الحيوان اللي هو مذبوح بتبقى لسه مشدوده. لكن لما بتقعد في زي الموز زي المانجا زي اي حاجه بجيبها وقعدها يومين ثلاثه بتبقى خضراء بتنضج. فدي عمليه بقى ايه يعني ليها شرح تاني وكده وبتاع. فلو عاوز تعملها من بالليل وتسيبها تخمر ساعتين ثلاثة وتسيبها في التلاجة تكمل تخمر لتاني يوم، برضو طريقة. بس مش لازم اللي هو في البيت وجات له نفسه عاوز يعمل بيتزا مثلا، انا هعملها للعشاء، باجي مثلا قبلها ب4 5 ساعات اروح اعمل العجينة بتاعتي. بحط مثلا جرامين خميرة على نص كيلو، برغم ان انا بقول جرام بس انا جرام دي للي هو هيحفظها في التلاجة اللي هو شغال في المطاعم. يعني محدش ياخد كلامي ويقول لي انت كلامك بيناقض بعض وانت قلت جرام ورجعت قلت نص جرام وقلت جرامين. لا انا بقول لو واحد عاوزها في نفس اليوم ما تعقدش حياتك، يعني مش لازم تحطها في التلاجة. ماشي. احنا قلنا لو فاض منك كور حطها في الفريزر سيبها تخمر ولفها في كيس كويس وحطها في الفريزر. ممكن تحط عليها شوية دقيق او ممكن تعملها برضو ب... تمسحها بس بزيت على اساس ما تلزقش في الكيس لما تيجي تطلعها. اما اللي هو بقى ايه هيعمل في الجماعه اللي هم بتوع المطاعم، طبعا انت مش كل يوم لازم تعمل عجينه. احنا بنعمل عجينه كل يوم بس بنعملها لتاني يوم. ليه؟ بتحكم انا بقى في الوقت التخمر بتاعي، لان لو حطيت خميره كتير ماشي ممكن تخمر مني بعد ساعتين ثلاثة وانا مش عاوزها. لو حطيتها في التلاجة هتواصل تخمر والاقيها فرشت ومكملة بعضها ولازقة في بعضها. لا انا بحط خميرة اقل واتحكم في درجة حرارة المية. لو في الصيف قلنا بنحط اقل بنحط مية باردة. لو في الشتاء بخلي المية ايه 20 25، بحيث العجينة تطلع لي العجينة نفسها تكون من 20 درجة حرارة العجينة اللي هتطلع من 20 ل 25.
برضو في حاجة ناس واحد برضو بعت لي قال لي ان هو بيحط العجينة لتاني يوم في التلاجة وبعد كده بيطلعها يكورها. طيب ما هي خمرت في التلاجة وانت حاطط لها 300 جرام سكر وحاطط ملح اقل، فهي بتخمر. اما بتيجي تعملها بتلاقيها ملانة فراغات، فبيبقى صعب حتى انك تكورها، ما بتجيش وشها ناعم. فانا بفضل دايما ان انا اسيب العجينة تريح نص ساعة متغطية طبعا يا ببلاستيك يا بقماشة مبلولة ومعصورة، حتى اما اجي اقطعها بتبقى سهلة القطع واكورها. التكوير بعد ما اكورها بغطيها، احنا بنغطيها ببلاستيك وبغطا تاني فوق العلبة على اساس ما نحطها في التلاجة ما تعملش الحرف اللي هو الناشف ده. وبنسيبها بقى ايه حسب الجو. بس هو لو الجو حتى حر عندنا يعني نادر ما بتوصل في لندن ل 25 30، فبنسيبها بره 3 ساعات او 4 ساعات، بنشوف ان هي ابتدت تعرق. بتلاقي فعلا الكرة ابتدت تبقى مرطبة وابتدت تفرش، خلاص بشيلها تكمل تخمر في التلاجة. طبعا التخمر بيبقى اقل. فاذا هنا في علاقة بين كمية الخميرة وبين الوقت. احنا قلنا الخميرة بتعتمد على 3 حاجات: درجة حرارة الجو، الوقت اللي انا هحتاجها فيه، شدة الدقيق. فاحنا اتفقنا هنثبت شدة الدقيق نخليه دقيق متوسط. ماشي. طيب هنا بقى فيه عاملين: الحر، لو الجو حر وانا هستعملها بعد 4 5 ساعات لست البيت او واحد في مطعم وبيعملها الصبح وبيشغلها بالليل، يبقى 4 5 ساعات كافيين قوي في الجو الحر ده، واحط جرام واحد. طيب لو انا هستعملها بقى تاني يوم هحط برضو جرام خميرة وبرضه ميه ساقعه. بس الفتره بقى اللي هسيبها بره التلاجة ممكن تبقى مثلا ايه، لو الجو برد ممكن اسيبها 8 ساعات او 9 ساعات. لو الجو حر قوي كفايه 4 ساعات. لما الاقي الكرة ابتدت تعرق وابتدت تفرش وحجمها يعني يزيد معايا، خلاص ادخلها التلاجة. بقدر التلاجة طبعا بتكون من 4 ل5. البرودة بتاعتها اللي هو العلامة اللي بتاعتها بره بتكون 4 درجات أو 5 درجات، ما تزيدش عن كده. وبقدر أشوفها تاني يوم. طيب واحد يقول لي طب أعمل فيها إيه تاني يوم؟ أنا بشوف التلاجة، بشوف العجينة عندي. والله لو العجينة خمرانة أطلعها قبل الشغل بنص ساعة أو ربع ساعة. إحنا ساعات بنشتغل مثلا إيه، ببقى مطلع 5 بوكسات بره. ماشي، بخلص الأولاني فوق خلص، انا عاوز احافظ على ال5 بوكسات، اروح حاطط ايه، مطلع واحد من التلاجة وحاطه، يبقى على ما اوصل له هكون استخدمت كمان 4 بوكسات. طيب لو انا شغلي قليل اطلع بوكس واخليه معايا. ماشي، هو مش هيخمر في البتاع لانه هو على ما يفقد البرودة بتاعته بتاع التلاجة عاوز له ساعة. ماشي، واذا لقيت انه خمر بغطيه واحطه في التلاجة. ماشي. طيب بالنسبة بقى للناس اللي هي بتعمل، في ناس في مطاعم كتير بتعمل البيتزا في صواني. والله لو عندك صواني كتير وعندك في التلاجة آه، مساحة يعني، ممكن تطلع الكور وتسيبها بره تريح. اكور البتاع، سيبها بره ساعة ساعتين وروح ايه، لو الصينية عندك 30 سنتي يبقى خلي الكورة 250. ماشي. خلي الكرة عندك كام، 250 جرام اللي هي بيتزا 30 سنتي. طيب هتفردها في الصينية وتروح مغطي الصينية كويس. وممكن بقى فيه ايه طريقة هوريك بيها ان تعرف ان الايه الصينية او العجينة اللي في الصينية خمرت. باجي بحرف صوابعي، ما خرمش العجينة، لا انا بضغط عليها. وليا برضو فيه فيديو اللي هي عمل البيتزا في الصواني، بضغط عليها بصوابعي واغطيها كويس. ولو عايز امسحها بس بطبقة زيت بسيطة على اساس لو دخل هواء او حاجة ما تنشفش. بعرف ازاي انها خمرت، بلاقي مكان صوابعي ده ابتدى يرفع لفوق ومكان الضغط بصوابعي مبقاش موجود، يبقى كده عجينتي جاهزة للتخمر. فانا بدل ما اقعد افرد واعمل والبتاع، لا بفردها في صواني. وبحط الصواني بقى ايه بطريقة كده فوق بعضها ان هي او حاجز بينها وبين بعضها. ممكن احط اي حاجة كرتونة او اي حاجة تحجز واحدة عن واحدة. لو عندي حامل بيرفف ممكن احط فيه الصواني متغطية. يبقى انا عندي كده ايه اسحب مثلا شغل قليل، دي حسب الشغل ما اقدرش اديك حاجة ستاندر تمشي بيها. بس انا لو بعمل 20 بيتزا في اليوم، ماشي، هسيب 20 صينية
10 ورا 10 ورا 10، بحيث التخمر بينهم يبقى مختلف. انا خلصت مثلا مطلع 10 بره، خلصت 5، اروح مطلع 5 مكانهم وحاططهم ياخدوا درجة حرارة الجو ويبتدوا يخمروا. دي بترجع لي اللي هي الخبرة الموجودة. فانا بوفر على نفسي ان انا ما كورهاش واسيبها تخمر وتجي لي بيتزا، ساعتها اروح فارد وحاططها في الصينيه. لا، طب ما انا احطها في الصينيه واغطي الصينيه واضغط بصوابعي واسيبها بره ساعه او ساعتين. حتى لو خمرت وغطيتها في التلاجة خلاص بتنزل عمليه التخمر وبتبقى جاهزه للشغل. يبقى دي طرق حفظ العجينة وارتباطها بكمية الخميرة. يبقى أنا لو هحتفظ بعمل مثلا عملت 200 كورة عاوز احتفظ بهم لأربع خمس أيام، يعني وانا بعمل اللي هي البوكسات اخلي فيه فرق بينها وبين بعضها. يعني ممكن اسيب 10 بره يخمروا و لغايه ما اشتغلهم، ومثلا 10 احطهم مثلا يخمروا 3 ساعات، 10 تانيين اسيبهم يخمروا ساعتين، بحيث ان انا اسيب فرق بين التخمر، ما تخمرش كلها في وقت واحد. ممكن اعمل عجينتين بين الواحدة والواحدة ساعة او ساعتين، يبقى برضو درجة التخمر مختلفة. في برضو حاجة ان انا وانا بعمل الكور طبعا بحط في بوكس، وحط البوكس فين؟ في تحت، بجيب البوكس اللي بعده بحطه فوق وفوق وفوق، يبقى اخر واحده اللي هي الكاسيته العشرة مثلا، يبقى دي اخر واحده عملتها. ابتدي بنسميه لف الايه تبديل الكور. اخر بوكس اللي انا عملته ده اهو ماشي، ممكن اضغط عليه شويه واعمله واحطه بلاستيك او احط له الغطا واروح منزله تحت. نمرة 9 راح حاططها فوق، نمرة 8 فوق 9، نمرة 7 فوق 8، لغاية ما اجي لي الكاسيت أول بوكس أنا عملته ده اللي هيبقى اللي بستعمله الأول، عشان ما اعكسي وأحطه في التلاجة أجي أشتغل ألاقي البوكس اللي فوق لسه جامد، لكن البوكسات اللي تحت خمرانة. يعني زمايلي في الشغل ما كانوش واخدين بالهم من العملية ديت، قلت لهم لأنكم ما بتلفوش العجينة، ما بتلفوش الكور ليه؟ يبقى انا اجيب اخر واحده عملتها احطها تحت، نمرة 9 احطها فوق 10، نمرة 8 احطها فوق 7. يبقى اما اجي اوصل لنمرة 1 دي اول كاسيت عملتها، لو هاخد ربع ساعة ونص ساعة بالبتاع بيفرق. ولو انت ضغطت على اخر كاسيت عملتها هتلاقي صعب انك هي تبططها، لكن اللي هي اول واحده اما تيجي تضغط تلاقيها بتفرش معاك، لان هي لانت شويه، العرق بتاعها لان، فدي بتبقى اول كاسيت هعملها. طبعا انا نفسي الم لكم الموضوع اكتر من كده، بس انا يعني شفت اكتر الاسئله بتجيلي في الموضوعين دول، فانا يعني حاولت ان انا اشرحهم. وان شاء الله في الفيديو اللي جاي هشرح لكم انواع البيتزا الايطالي، مش اللي هي المكونات، لا اللي هي اللي يقول لي البيتزا النابوليتاني هي ايه، والكلاسيك هي ايه، والرومانا والحاجات ديت، والفرق بينها وبين البيتزا الامريكاني. وبشكركم دايما على متابعتكم وتعليقاتكم جميلة، وانا تحت امركم في اي سؤال، على اساس ان انا ممكن اكون نسيت حاجة او ما قدرتش اعمل حاجة، فاسئلتكم بتخليني اقدر اوضح، وفي ناس برضو بتشوف الردود وكده بتستفيد منها. بشكركم، وإن شاء الله هكون معاكم الأيام الجاية على طول. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.